دونك شنو غادي ندير انايا؟ ار و ار غادي نسامبليفيهم، نحيدهم. شنو غتبقى ليا؟ تبقى ليا غير بي واحد في في واحد على تي واحد كتساوي بي جوج في جوج على تي جوج. دونك شنو ندير من بعد؟ غادي نشد هاد تي جوج نطلعوه هنا، نشد هاد بي جوج نجروه، غتولي ليا بي واحد في واحد مضروبة في تي جوج على تي واحد مضروب فاش بي جوج كيساوي ليه في جوج لأن كنقلب عليها. دونك ضربت هنا في فوق تي جوج تسامبليفيات وضربت هنا في تي جوج وقسمت على بي جوج بي جوج. هنايا تسامبليفيات بي بقات لي غير في وهنايا ولات لي هنا بي. ابليكاسيون نيميريك هنا فين خاصني نرد البال. هاد بي واحد باش عطيها ليا بالباسكال نكتبوها بالباسكال ما كاينش مشكل، غير هو خصني ناخذ نفس الوحدات. الا خديت باسكال ندير معاه باسكال، خديت مول ندير معاه مول، اللي خديتو خصني ناخذ معاه خو لتحت. هاد بي جوج اللي غنكتب لتحت عطاها ليا باتموسفير. شنو ندير؟ نضربها في 1.013 في 10 أس 5 تولي ليا باسكال. ندوز لتي ان. شنو هي تي ان؟ ناخذها بالكيلفن 295.15 كيلفن، وهنا حتى هي تي 2 غناخذها باش بالكيلفن 273.15 بالكيلفن. هنا في ان هي 8.2 لتر. هذه باللتر في جوج تخرج باللتر. ضربت في 10 أس ناقص 3 ورجعتها متر كيوب في جوج تخرج بالمتر كيوب. واضحه سهله. دونك دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو غير ابليكاسيون نيميريك وغتخرج لينا في جوج. دونك راه الامور واضحه. كنديرو غير ابليكاسيون نيميريك غتخرج لنا في جوج هي 7.5 لتر. وهذه هو الجواب تو سامبلومون. ندوزو للتمرين الثاني. دونك في التمرين الثاني عندنا ليطا ا ليطا بي ليطا سي. ليطا ا فيها بريسيون ا كتساوي 1 اتموسفير، تمبيراتور ا 298 كلفن، الفوليوم ا كيساوي 0.5. ليطا بي عندنا بريسيون كتساوي 1 اتموسفير، تمبيراتور بي خاصنا نقلبو عليها هي الكيسيون، فوليوم بي 1 لتر، تمبيراتور سي خاصنا نقلبو عليها و بريسيون سي 0.5 اتموسفير، فوليوم 1 لتر. اول حاجه خاصنا نفهمو في الترموشيمي هي واحد المصطلحات. شنو هما هاد المصطلحات؟ هما ايزو تيرم، ايزو كور و ايزو بار. ايزو بار جايه من المصطلح البار. البار الاتموسفير والباسكال، واحد بار راه هو واحد اتموسفير. دونك هذه ايزوبار عندها علاقه باش بالبريسيون. هذه ايزوتيرم عندها علاقه باش بالتي بالتمبيراتور. وهذه ايزوكور عندها علاقه بكور كور جات بحال الشكل بحال الكلمه ديال الجسم بالفرنسيه. دونك هذه عندها علاقه باش بالحجم يعني الجسم يعني بالفوليوم. هذه الفوليوم ديالها كيكون كونستانت، هذه التمبيراتور ديالها كتكون كونستانت، وهذه البريسيون ديالها كتكون كونستانت. دونك ملي كتسمع ايزوتيرم عرف ان التمبيراتور كونستانت، ايزوكور فوليوم كونستانت، ايزوبار بريسيون كونستانت. هادو غير مصطلحات كيدلوا على واحد الحاجه عادي كيحفظوهم ماشي شي حاجه. سمعتي ايزوبار راه بريسيون كونستانت، ايزوتيرم راه تمبيراتور كونستانت، ايزوكور راه فوليوم كونستانت. دونك تلاحظ معايا من هنا لهنا التمبيراتور باينه تبدل حتى الا نحسبوها، فوليوم تبدل، لا البريسيون ما تبدلاش. غتقول لي انه ترانسفورماسيون شنو؟ ايزو بار، لان البريسيون شنو طرا ليها؟ البريسيون بقات كونستانت ما تبدلاش، واحد اتموسفير واحد اتموسفير. هنا شنو نلاحظوا؟ كنلاحظوا انه بريسيون بدله، تمبيراتور باينه تكون بدله ما تكونش لو ميم، ولكن الفوليوم بقى كونستانت 1 لتر 1 لتر. غتقول لي هنايا ايزو كور
وغتقول لي هنا ان في الفوليوم بقات كونستانت. دونك وإلا سولك كاع اسكو à l'état 1 à l'état A vers l'état C et transformation isotherme. غتشوف الا كان تي ا كيساوي تي سي راه ايزوتيرم. دونك حنا غادي نشوفوا هاد الكاستيون نجاوبوا عليه حتى هو من بعد ما نحسبوا تي بي و تي سي. اول حاجه عندنا هادشي بالليتر، عندنا هادشي بالكيفن لاتموسفير. على الاقل حنا ولينا عارفين هي شنو هي بي في كتساوي ان ار تي. مزيان. اذا بي في على ار تي كتساوي ان. اذا بما انه قلنا كميه الماده ما كتبدلش، اذا ان ا كتساوي ان بي كتساوي ان سي. هذا يدل على ماذا؟ انه بي ا في ا على ار تي ا كتساوي شنو؟ كتساوي بي في بي على ار تي بي كتساوي بي سي في سي على ار تي سي. هذه بروميير ميثود. كاينه دوزيام ميثود باش نبدا نكالكولي هادشي، ولكن غادي نطولوا الطريق. الا بغيتو ندير لكم حتى الدوزيام ميثود ماشي مشكل، نديرو لكم حتى هو. واخا داك الكالكول غادي يطول الطريق ولكن ماشي مشكله باش تفهموا اكثر. المهم هنايا كنختازلو على ار، كيبقى ليا بي ا في ا على تي ا كيساوي بي في بي على تي بي كيساوي بي سي في سي على تي سي. كنبداو بالتي بي. بغيتي تي بي كتجر لهنا، كتشد داكشي كنزلو لتحت، كتطلع داكشي الاخر لفوق. بمعنى عندك هنايا بي ا في ا غادي تضربها فاش في تي بي. عندك هنايا تي ا كتساوي شنو؟ بي بي في بي. هاد تي بي جريناه هنا، هاد تي ا نجرها للطرف الاخر تبقى هي بحال هكا بي ا في ا تي بي كتساوي هي شنو؟ تي ا بي بي في بي. شنو ندير هنا؟ نقسم على بي ا في ا وهنا على بي ا في ا، تبقى لي هنايا تي بي كتساوي بي ا في ا. هنا بي ا عندي، في ا عندي، بي بي عندي، في بي عندي، و تي ا عندي هنا. دونك اللي ندير هو ابليكاسيون نيميريك. وهاد العلاقه راها لايقه ليهم كاملين. راه هادي اللي فيها هنايا تي بي مع بي بي و في بي راه هي نيت شناهي؟ هي تي سي كتساوي لي شنو؟ تي ا بي سي في سي على شنو؟ بي ا في ا. نفس العلاقه، غير هاد بي تبدلها بالسي، السي غادي تعطيك تي سي. هنايا تي ا شناهي عندنا؟ 298. حتى هنا غادي تكون عندنا 298. بي ا شناهي؟ 1 و في ا شناهي؟ 0.5 لتر. هنايا اوسي 1 في البريسيون بلاتموسفير فاش في 0.5 لتر. هنايا بي بي شناهي؟ بي بي 1 اتموسفير و في بي 1 لتر. هنايا بي سي 0.5 اتموسفير وهنايا
في سي هي 1 لتر، هادي تعطيني تي سي وهادي راه تعطيني تي بي. ما عليا غير ندير ابليكاسيون نيميريك، غادي تخرج لي تي بي لا فالور ديالها هي 596 كيلفن. تي بي هي الدوبل ديال تي ا، لاحظوها راه الدوبل ديال تي ا، باش لانه الا جيت نختزل واحد مع واحد وواحد على 0.5 راه هي جوج، واحد على 0.5 راه هي جوج، يعني جوج مرات 298 يعني جوج مرات تي ا. وبالنسبه للتي سي الا جيت نختزل 0.5 مع 0.5 واحد مع واحد تبقى لي غير 298. دونك 596 يعني كتساوي جوج مرات تي ا، وهذه 298 كتساوي تي ا. علاش قارنتهم مع تي ا؟ غير باش نقول لكم انه الطريق من ا لسي راها ايزوتيرم. température constante تي ا كتساوي تي سي كتساوي 298 كيلفن. دونك تقولوا لي درتي لنا الميثود الاولى، دير لينا الميثود الثانيه اللي قلتي لنا ديال الكالكول اللي ما بغيتيش دير. كان بامكاني نديرها لكم في التمرين اللي قبل ولكن ما درتهاش لانني ما بغيتش ندخل لكم ار، ولكن نديرها لكم غير باش تعرفوا علاش انا درت لكم داك الار وفي التمرين الاول وبقينا جابدين ار. نجيو للميثود الثانيه. ملي كيكون عندك شي دوني بحال هكا، شنو فيهم لاتموسفير، فيهم الليتر، لاتموسفير، الليتر، لاتموسفير، الليتر. نورمالمون الا بغيتي تخدم بديك الار اللي هي شنو، اللي هي 8.314 جول مول موان زان كيلفن موان زان، غتلقى واحد المشكل انه انت عندك هذه بالجول. دونك شنو خاصك دير؟ واحد اتموسفير خاصك تحولها لشنو؟ ل 1.013 في 10 أس 5 باسكال. والليتر واحد لتر خاصك ترجع 10 أس ناقص 3 المتر كيب، باش الباسكال مع المتر كيب يعطيك الجول اللي هي هذه الار ديالها في الغولاسيون ديال بي في كتساوي ان ار تي. حيت هنا عندك بزاف ديال الارقام، بزاف ديال الكالكول، باش ما نبقاوش نترومبيو في شي بلاصه ولا نوحلو في شي بلاصه ولا نتلفو ولا نكثروا على كالكول كثر تصدق. كنخدموا بار اللي تعاوننا، ار اللي تعاوننا هي اللي يكون فيها اصلا الليتر لاتموسفير. هي شنو؟ هي ار اللي كتساوي 0.082 لتر اتموسفير مول موان زان كيلفن موان زان. الوغ في بلاصه ما نكتب هاد الفالور نكتب هاد الفالور ونخلي هادشي بالاتموسفير ونخلي هادشي بالليتر ونتهنى. دونك هادي فاش كتنفع انك تكون عارف لي ار بربعه. الا عارف لي ار بربعه غادي تولي تخدم بواحد غاب بي دي تي في اي اكزرسيس دغيا. دونك نبداو على بركه الله. عندنا ان بي في كتساوي ان ار تي، بي في كتساوي ان ار تي، اذا ار كتساوي بي في على ار تي. دونك ندوزو نحسبو حنا ان دابا. بي ا هي شنو؟ واحد اتموسفير، في ا هي 0.5 لتر، ار اللي نخدم بها هي 0.082 و تي ا هي 298. هاد الشيء يعطيني ان. ملي غادي نجي نكالكولي ان غادي نلقى لا فالور ديال ان كتساوي لي 0.0205 0.0205 مول. ها انا دابا ولات عندي ان، وقلنا ان شنو هي بي في على ار تي. دونك شنو غادي ندير دابا؟ بي في على ار تي. دونك غادي نشد هاد الان ننزله هنا ونطلع تي هنا، تولي لي تي كتساوي لي شنو؟ بي في على شنو؟ على ان ار. هادي منين جاتني؟ هاي
بي في في كتساوي ان ار تي. اذا بي في في على شنو؟ على ان ار كتساوي لي تي. هاي بي في في على ان ار كتساوي لي تي، هي دي بي في في على ان ار كتساوي لي تي. دونك شنو غادي نبدا ندير ديك الساعه؟ بغيت انا تي بي، تو سامبلومون غادي نقول بي في في بي على ان في ار. بي شناهي؟ واحد في بي شناهي؟ واحد ان هاي حاسبة هي شنو؟ 0.00205 و ار راهي شنو؟ هي 0.082 وغادي تخرج ليا بحال هكا تي بي كتساوي 596 كيلفن. عاوتاني نفس القضيه غندير بحال هكا تي سي كتساوي بي سي في سي على ار. هي شنو؟ بي سي هي 0.5 في سي هي 1 لتر، ان هي شنو؟ هي 0.0205 بالمول، و ار هي شنو؟ هي 0.082. هذه هي اللي بالليتر لاتموسفير. غتخرج ليا تي سي كتساوي 298. دونك هذا هو الكالكيل اللي غنديرو. كنديرو ان كتساوي بي في على ار تي، كنعوضو بهاد لي دوني اللي عندنا وكنختارو ار المناسبه اللي هي فيها ال الليتر ولا الاتموسفير اللي هي 0.082، كتولي عندي ان كنعوضو هنا في الغراسكي مع ار المناسبه، كنعوضو بي و في بي تعطينا تي بي، عاوتاني بي سي و في سي تعطينا تي سي. هذا هي الميثود ديال الكالكيل. هنا فين كتنفع هذيك الار اللي حسبناه في التمرين الاول وصافي. هادشي اللي كاين. ندوزو دابا للسؤال الثاني ديالنا. السؤال الثاني ديالنا كيقول رسم ليا دياغرام ديال اش؟ دياغرام ديال بي دو في، بحال كتقول اف دو اكس بي دو في. ها هو ثانيا بغينا نرسمو دياغرام ديال اش؟ ديال بي دو في. يعني ملي جيت بغيت نرسمو هذا هو لي زيكس الفوليوم، هذا هو بي بريسيون. ملي نبغيو نرسموه تو سامبلومون غادي تحط بنقطة. هذا عنده اتموسفير، هذا عنده بريسيون قل، وهادو عندهم بريسيون قد. دونك هاد ا و ا، يعني انا ندير بريسيون ديال اش؟ 0.5 بريسيون ديال واحد. هنا شنو ندير؟ في عندي هنا في ا 0.5 1 دونك نجي وندير بحال هكا 0.5 هنا ندير 1. هذا بالاتموسفير. دونك نبداو ب ا فين جا؟ عندي 1 اتموسفير، يعني جا هنا في هاد الواحد اتموسفير مع في ا كتساوي 0.5. نبداو نديرو الالوان باش يبان لكم هادشي مزيان. دونك 1 اتموسفير مع 0.5 لتر، وهذه شنو؟ هذه هي. دابا ندوزو لبي، حتى هي 1 اتموسفير ولكن هذه المره مع 1 لتر، يعني 1 اتموسفير ولكن مع 1 لتر. هذه هي بي. دابا ندوزو لاخر واحد بقى لينا، هو شنو؟ هو السي. 0.5 اتموسفير مع 1 لتر، وهذا هو السي. دونك غادي نجيو نجمعو بيناتهم. هذا ترانسفورماسيون ايزوبار بريسيون كونستانت، هذا ترانسفورماسيون ايزوكور بريسيون كونستانت، وهذا ترانسفورماسيون اديابيتيك. اما كون بغينا نديرو شي حاجه اخرى ما عندناش ما نديرو، ما عندناش هنايا فين نمثلو